لكم من طوبيس. انا غادي مسافر، ها هي شكرا، غادي انا مسافر. يعني هذا الفيديو راه دار دابا باقي جديد. يعني اليوم شحال في الشهر؟ اليوم 25 مايو، يعني 25 مايو. شحال الساعة دابا؟ دابا 11. المهم الدريات اللي عندي في الواتساب راه لحتاو اليوم في ال groupe، يعني لحت لهم الخدمة في ال groupe. وتحياتي لجباتة، راه نعطيها النمرة السيد، واي واحد راه نعطيها النمرة السيد، وتوفيق للجميع. وبارطاجيو هذا الفيديو مع اي واحدة ما عندها اوراق ولا ما خداماش اللي بغات تخدم هاد الخدمة. كاين الخدمة كاينة في الميريا، باش نكونوا واضحين، الخدمة كاينة في الميريا، هادشي اللي كاين. وتحياتي للجميع، بارطاجيو مع اي بنت ما عندهاش اوراق باغا تخدم، الله يسهل الامور. هادو كان الثمن راه باين، العرب راه كيخلصك 600 اورو 5 ايام، شي لا 45 الثمن ديال العرب، هادو الثمن. بنادم يديباني بها راه مزيانة. انا براسي واحد الايامات راه كنت كنخدم بخ 20 اورو، قسم بالله. راه يخدم مع الخياطة راه عارف الخدمة كتخلص 20 اورو، و شي حاجة راه ساهلة هادي اللي نكيسة والطياب والتخريق، ماشي شي حاجة صعيبة او شي حاجة البنات. المهم انا تحياتي. المهم البنات، هذا الفيديو هذا بارطاجيو مع اي بنت كتعرفوها اللي بغات تخدم في الخدمة ديال ال limpieza والطياب. هذا واحد السيد مغربي عنده الدار ديالو، خاصو شكون يطيب ليه الماكلة ودير ليه limpieza الدار، يعني بغات تسكن معاه في الدار، راه يقطع على الكرا. ما سكنتش معاه في الدار راه تكري في البلاصة فين ساكن هو. والمسائل ديالها شنو خاصها دير، هي انه كيكون في الخدمة يخلي له هو السوار الدار، هو يبغي يرجع مثلا للدار يلقى الماكلة موجودة، هذا مكان. ودير limpieza الدار، limpieza الدار مثلا الشطاف، بحال هكاك، الفراش ديالو تجمعو ليه، فهمتي؟ يعني هادشي اللي كاين، ماشي شي حاجة صعيبة، يعني شي حاجة ساهله. انا براسي كنت واحد الايام خدام في limpieza، اللي خدام في الاوتيلات راه عارفين هاد البلانات، عارفين هاد البلانات ديال limpieza ساهل، ماشي شي حاجة، فهمتي؟ صافي. الثمن ديال المغاربة راك عارف شحال كيخلص، 600 500، هذوك الثمن اللي غيخلص راه باينة. يعني انا ميديباني بهادشي اللي بغات ديباني. البنات اللي عندي في الواتساب راه في ال groupe ديال الواتساب، ماشي عندي في الواتساب، عندي في ال groupe ديال الواتساب ديال البنات، راه لحقيهم هذاك الشيء اودي ديال السيد، وراه عطيتهم النمرة. والتوفيق للجميع، اللي عجبها الحال راه عاد تواصل معايا privé، نعطيها النمرة السيد، والتوفيق للجميع، فهمتوا ماشي اللي كاين. والسيد معقول ولا خصو راسو، يعني السيد ما كتخافش انك تلاقي معاه ولا تريحي معاه في الدار ولا شي حاجة، ديري خدمتك الله يعاون، هادشي اللي كيعرف هو. وتحياتي للجميع، فهمتي؟ هذا ما كان.